خبر عاجل. مهمتي على هاد الوصفة هادي وعلى الفعالية ديالها. وك الحق، انا عبد الحق. عندك اخويا العزيز مشاكل مع الجهاز التناسلي ديالك، دائما محشم بك وكتخاف تمارس الحب ديالك مع الحبيبة ديالك. سوف تستغرب كيفاش غادي تولي وكيفاش غادي ترجع. ثق بيا اخويا العزيز. السلام عليكم. هاد الوصفة اللي غادي تسمعوا راها مضمونه وموثوقه ومجربه، ما يمكنش نبارطاجيو معكم شي حاجة الا وكنطالعوا عليها. داكشي علاش كنتمنى تبارطاجيو باش كلشي يستافد. ممكن شي حد الله يحسن العوان يكون محتاج لهاد الوصفة هادي وغادي تاخذ الاجر ديالها ان شاء الله. دال على الخير كفاعله. ضغط على زر اعجاب وصلي على رسول الله وكمل حتى الاخر. ثق بخوك الشريف ولد الدار الضمانة. هاد المجهودات هادي كلها كنديرها على قبلكم حيت احبكم في الله. اسمعني مزيان الله يخليك وفهمني وما تزابيش. جرب المهم العزيزة تاعتك، جرب هاد الوصفة هادي، راك ما خاسر والو. واخا يكون في عمرك 65 عام ومرخي عندك، غادي يرجع الحيوية ديالو بفضل هاد الوصفة هادي. غتكرمها ليلة كاملة وبدون توقف. غادي تحتاج 4 ديال المكونات، 4 فقط. وراك الفراجه، بصله وحده حمراء moyenne، حامضه وحده، ال citron هو هذاك، الابيض ديال بيضة وحده، بصله وحده حمراء moyenne، حامضه وحده، ال citron هو هذاك، بيضة وحده بلديه، والعسل. وبقى معايا دابا ما تمشي فين اخويا العزيز، غادي نوريك دابا المراحل ديال هاد الوصفة هادي خطوة بخطوة. هذيك البصله الحمراء قردها اطراف صغيرة ولوحها في الخلاط الكهربائي وزيد عليها 2 كيسان ديال الماء وطحنها لمدة 2 ديال الدقائق وخويها في شي كاس كبير ديال الزاج وانت داير الصفايه، وزيد فوق منهم عصير حامضه وحده، عصرها غير بيدك بحال هكذا. عاد زيد عاوتاني المكون الثالث واللي هو البيض ديال هذيك البيضة البلدية، وعاد زيد المكون الاخر واللي هو معلقه صغيرة ديال العسل. وحرك اخويا العزيز كلشي مزيان وبقى كتشربو قبل ما تبدا مع حلالك في ال rapport ديالك، مع حلالك قبل ما تبدا بواحد 30 دقيقة قبل. سوف تفاجأ بما تحمل هذه الكلمة من معنى. ثق بيا اخويا العزيز، هاد الوصفة هادي اخويا العزيز تلقاها غير عند خوك الشريف ولد الدار الضمانة. هادوك اللي كيسرقوا المحتوى ديال عبد ربي وكيديروه في القنوات ديالهم غير كيكذبوا عليك، كيسرقوه وكيزيدوا وينقصوا فيه. ايوا بارطاجيها مع الاصدقاء ديالك وخلي معاك commentaire زوين، واذا كنتي باقي ماشي abonné تابونا مع الفريق ديالنا، راه باقي بزاف عندنا ديال الوصفات. احبكم في الله وتحياتي. جميع الوصفات اللي كنشروا في الصفحة وصفات مضمونه موثوقة، وصفات اللي كنجربوها وكنكونوا عارفين الفعالية ديالها. حنا ماشي اطباء ماشي دكاترة، ولكن هذه الوصفات كتعتبر تكميليه وطبيعيه، وبزاف د الناس الله يحسن العوان كيكونوا محتاجين لهاد النوعية ديال الوصفات. وخاصكم تعرفوا باللي الاجداد ديالنا كانوا كيتداولوا هاد الوصفات، وهاد الوصفات راها تقليدية وعندها تاريخ كبير. كنتمنى تبارطاجيوها باش كلشي يستافد. ما تنساش تضغط على زر اعجاب، تصلي على رسول الله وخلي لنا شي تعليق زوين. شكرا لكم، السلام عليكم.